السلام عليكم اخوتي واخواتاتي العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. المهم كيف العاده نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم حسنه، ودابا هو الدقيق قدامي غادي ان شاء الله نشارك معكم العجينه ديال الناس العروبيه كما كتشوفوا. القمح بالنخاله ديالو، شويه ديال الدقيق الابيض، وغندير هنايا هذه هي الخميره البلديه اللي كنديرو. ها هي هذه صحيه وزوينه في العجينه وما كتخليهاش تخسر، وكتجي واحد المذاق زوين. يا بسم الله، شوفوا كيفاش دايره. هذه انا ما كتخطاناش حنايا في الصراحه، انا كانت سالات ليا خسرت مشيت والو، قلت نمشي عند جارتي نجيب شويه ونجي. والله العظيم ما قدرتش نعجن بلا بيها، مشيت عند جارتي جبتها شويه، ودابا غنزيد عليه الدقيق بهذه الطريقه. ضرب الراف نقي، زيد عليه شويه بحال هكا صافي، وكنعاود نخلطها بالماء. هذه هي الطريقه بحال هكا. كتبقاي كل نهار فين ما عجنتي كتخلي شويه من ديك الخميره البلديه صافي، وتعاودي تخلطيها ان شاء الله. شي نهار انا حيت كنت مزروبه وباغا نعجن، داكشي علاش مشيت جبتها مع جارتي. شي نهار ان شاء الله ونشارك معكم الطريقه كيفاش كتصاوب. هذه راه زوينه، هذه راه صحيه وحسن من الخميره المعجونه او الخميره حبيبات. هذه هي اللي يعني هذه هي اللي معتمده عندنا حنا ناس العروبيه. ما كاينش اللي ما كيديرهاش، وما كاينش اللي ما كيستعملهاش في العجينه ديالو. الخبز واخا ما ديريه في الثلاجه ولا شي حاجه، ما راك عارفين دابا الصيف اي حاجه درتيها وبالاخص الخبز كيتعجن، كيولي عاطي ريحه فيه، عاطي فيه ريحه الخميره. بالنسبه للناس اللي كيخبزوا كيعجنوا يخبزوا في الدار. المهم نبداو بسم الله. دابا غيدوز عليا الوقت، ضروري ما غنزيد شويه ديال الخميره المعجونه، ولكن ماشي بزاف، غنزيد غير شويه، ما غنزيدش بزاف لحقاش عندي الخميره البلديه هي كتخمر. كل ما كانتش يعني كون كان باقي الوقت غادي نديرها غير بوحدها صافي، ونتسنى حتى كيخمر على خاطره. ولكن دابا الصراحه غيدوز عليا الوقت، داكشي علاش غنزيد شويه، ولكن كيجي واحد المذاق زوين في الخبز. المهم ما نطولش عليكم اخوتي، خليكم مع الفيديو وتابعوني حتى الاخير ان شاء الله يعجبكم. كنشارك معكم يومياتي البسيطه، داكشي اللي كنديرو اخوتي في العروبيه واللي كنشاركو معاكم. ايوا اخوتي هادشي اللي كاين. بسم الله. اخوتي ما نطولش عليكم، نجمع العجينه ونرجع لكم ان شاء الله. دابا انا عجنت، ها العجينه ديالي خمرات، ها هما تبارك الله شحال ديال الخبز، والخميره كانت غير شويه، ولكن راه دغيا كتخمر دغيا خمرات والله العظيم. يعني الخميره البلديه راه عندها دور كبير، وتبارك الله واحد الريحه طالعه من الخبز هو باقي خضر، يعني واحد الريحه ما شاء الله. المهم ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، ونشارك معكم كاع المراحل. راه كلشي تبارك الله كيعرف يعجن، كلشي كيعرف يخبز، راه حنا غير كنشاركوا معكم وصافي. اخوتي كنتمنى ان شاء الله نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما ديوش على الدبانات عارفين ولا نقول ولا نشفي بغوا يفهموا روسهم. مع اخوتي عندنا البهيم، ما نعاودش لكم هاجم علينا هاد الايام باش نقولوا لنا نشفي حتى كنبدا نصور عاش كيجي. المهم وكما كتشوفوا دابا قربت العجينه وخرجت بزاف. غنشعل الفران باش ما يخرجش ليا. عرفت انا بعيده من الفران ووصلني واحد الصهد. يا ربي السلامه.
هاي نجينا وين نجيكم منا يا ربي، يا رب لا تأخذنا من هذه الدنيا إلا وأنت راض عنها. والله العظيم لا قلت لكم بعيدة وصلني واحد الصهد. ما انتم نافعاني هاد الشجيرة، راني جالسة تحت دابا واخا صغيرة مسكينة مضلع علينا نافعانة والله. يلا غرسناها. شاد نحيلي هذه المحل مجموع هنايا، بعدنا شوية من الفران. الفران هبة من الحطب، يعني كيتسمى دابا واجد انك ترمي فيه الخبز. انا جبت العجينه وجدت اللاطات اللي غادي نرمي فيهم الخبز. انا دابا رميت الخبز، كل لاطه زدت ليا 5. دابا نتقيت بالعود. بسم الله. وغنرمي. هانتوما بالنسبه للفران كيفاش كنعرفو سخون، كنديرو ايدينا بحالك صافي كتعرف. كنعرفو كيف غير صافي. دابا ورميت الخبز بان ليا شويه سخون، عرفت شربت شويه ديال الماء سخون. دابا ملي سديتو كنرش هادي بالماء باش متبقاش شويه العافيه. كتحبس السخونيه لداخل هادي. وواحد ها هو الخبز ديالنا تبارك الله بعد ما طاب. خرجو من الفران. ودابا بعد ما طيبنا الخبز ضروري من اتاي بالنعناع. ضروري. هذا بالله مش دراجين. الفيولة دارت الوريدات ديال الزرية. شو مسكينة داك البطيخ وديك وهاد الدرا وهاد الخرشفيدة. شكلي نديرها الشمشي.
الشمس، كانت الحراره بزاف وتشوطوا هذا. هذه راه البقوله هذه ديما كتنوض في حدا الغرس، مكاينش بزاف من هاد العايشات هذا. شوفوا تبارك الله الحامضه شحال ركبت. هانتو يا سلام، ديك كانت غطيح مريضه هادي. هانتوما هادي ضروري، هو الشجر ضروري ما كيطيح. مازال هادو شادين، هادو بحال هادي حتى هي غطيح. هادي شي صفر شتو، هادي شاده هادي. هادو سامو مزيانين. هادي صفرا هادي حتى هي نقيسها غطيح باش كاع. هانتوما شحال مطيح، سبحان الله العظيم. اي شجره ضروري ما كطيح. شوف واحد الريحه واعره. هذه كانت هي اول وحده غتنوض، ها هي بدات كتكبر. هاد الحامضه هي اللي سرقت، اما الليمونه ما سرقتش، بقى صغيره. يلا عندها عين، المهم عين باش غرسناها. جات هي ولد الليمون اللي شو مسكينه، ما نوضت لا ليمون ولا حتى حاجه. اللي نوضتها كطيح ما عرفناش معناش. وحتى المال والبابوش تما زيدين مكملين عليها. بسم الله. ديون النعناع من الجردة والبيض من حد الدجاج. يلا خرجوا، واخا ما بيضينش خايلين على بيضة. مسكين داك مخبي. يلا خرجوا الثومة. دابا صافي ساليت من الشقة برا وداك الفران وداك الشي، ودخلت نوجد الفطور ديالي. نديرو المقيرة تسخن، شويه ديال زيت العود، ودينا هي 4 بيضات بلديات، وشويه ديال الزيتون قطعتو، كمون، شويه ديال السكينجبير والملح والبزار. كيعجبني ندير السكينجبير في البيض مع الطيح. حلفت هي مغطاه. وهذا هو الفطور ديال خاتكم حسنه على قد الحال. وكنتمنى ان شاء الله تكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، ويعجبكم الفيديوهات ديالي البساط، يعني داكشي اللي
اللي كاين كنشاركو معاكم. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وبسلامه عليكم اخوتي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.